فيك تحطها انت وقاعد بالبيت عم تشرب كافيه او عم تحضر تلفزيون او حتى عم تبعت ايميل. فيك بكل بساطة تحط الكريم على ايدك، تنطر، تفوت وتغسل، وتلاقي انه بشرتك ناعمة كثير. الشعر بياخذ كثير وقته ليطلع، وبس يطلع اهم شيء بيطلع كثير رقيق وما في ولا حبه.